هلا بركات نورت الجوف الشمال كله. الله يسلمك. مرحبا مرحبا. انت قلت لي حرك من الجوف المصالية على قفا من شيء كبر الروس بعارين بالله ان شاء الله لا يحافينا عن تذبنا بس انهم مصالية. يا اخي تهول السوالف. انا والله عزك شوف ترى المدح احيانا يطلع حلو نفسيا الايجابيه مطلوبه في الحياه. الله يسعدك والله يا بركات. ما شاء الله تبارك الله. هذا احلى مكان للتخييم. تخيم هنا والفقع قدامك بره شاشتك. جهزي لك الكريكات، جهزي لك المفاقيع، كل شيء جاهز، بس عليك تاخذ الكريك وتاخذ هالسله وتلبس هالقبوع عن هالشمس وعلى طول الرشاش. الله قوى يا ما العافيه والله. حايف لنا الغدا وزابطنا ومجهز لنا الوضع. بيض الله وجهك. صاحب محمية العجلان الفقع. حياك الله. المحميات الخاصة اللي أصبحت ناجحة ولها صدى. ما شاء الله تبارك حبيبي الله. حبيبي الله يرضى عليك. كم عندك رشاش هنا أبو عبد الرحمن؟ سبعة. وكلها ما شاء الله؟ فقع. مثل اللي تحتك. إيه. تبارك الله. سبع رشاشات فضلا من الله. طيب وش نظام اللي يبغون يفقعون عندكم يا أبو عبد الرحمن؟ يجون الله يحييهم، بس السنة هذه عندنا حجوزات مخيمات. يعني ما في بالدخولية يلقط ويطلع. لا يستأجر مخيم. نعم. مخيم دورة مياه ما شاء الله عزكم الله. نعم. يعني يبات، لازم يبات. مو بلازم يبات، يقعد طول اليوم، بس انه يستأجر مخيم. كم ياخذ شخص وكم سعر المخيمات؟ يعني في فئات فيه عندكم؟ في ثلاث غرف نوم، اربع غرف نوم، في المخيم الخاص. زراعة الفقر هي هواية وحب اول شيء. الحمد لله توفقنا فيها شوي شوي. أول سنتين كانت بداية، هذه السنة الثالثة الحمد لله. إن شاء الله أن الأمور طيبة. يعني اللي يبغى يزرع فقع عنده أول شيء يثر الرقروق. إيه. البذار. إيه. يعني ضروري أن تكون الأرض أرض فقع، هذه أول شيء. حلو. إذا ما هي أرض فقع طبعا تكون بكر، يعني إيه؟ أرض ما هي مزروعة. إذا ما هي أرض فقع يطلع فيها، بس قد يتأخر سنوات فيها، يعني سنة سنتين أو إلى ثلاث يطلع الرقروق وكذا وتبدأ البكتيريا يكسر. عسى الله، عسى الله يبارك لك يا أبو عبد الرحمن. وجه سمح وتستاهل كل علم غالي. الله يبارك فيك. الله يعيشك. وين طاح الحياة وين الربيع هذا قال لك مصاليع يا ابو سلمى. ما شاء الله تبارك الرحمن. شوف الفقعه تبارك الله. يا سلام. 20/12 يوم الخميس بهالبراد الجميل. ما شاء الله في محمية العجلان الفقع. شوفوا حجم الزبيدي ما شاء الله تبارك الله. هذه علبة الشاي بالضبط 12 انش سنتي ب 12 سنتي. ما شاء الله تبارك الله. اصبر شوي شوي. ما شاء الله. ما شاء الله يا من البركة. ما شاء الله تبارك الله. أبو سيف عن ضيقة الصدر ومرأضة يا زحمة المدن طير يا حام. البر شاقتني في ياضة محخوت اللي معي قدام قدام. عن ضيقة الصدر ومرأضة يا زحمة المدن طير يا حام. البر شاقتني في ياضة محوت اللي معي قدام محوت.